أي شاب يسمعني الآن من خلال التلفزيون وكذا، ماشي بطريق الذنوب، كافي بعد، كافي، تب إلى الله وارجع ولا تنكث، توبتك تصير نصوحة، كافي. لوين الإنسان يريد يعني يبقى مستمر بطريق الآثام؟ ليش وقت يعني؟ ليش وقت؟ كافي. على الساحل رحال. مو هو المشكلة ايش قد ما يمشي بهذا الطريق الإنسان يشبع؟ والله ما يشبع، مثل نار جهنم، هل امتلأتي؟ تقول شنو؟ هل من مزيد. مو هذا اللي يمشي بطريق الشهوات المحرمة والنزوات ومال الحرام والرشاوي والظلم والقتل و و و و و ما راح إذا بقى يمشي ما يشبع إلى أن يموت، ما يشبع، ما يشبع. ويشبع الإنسان شي شبعه، يخلي حد معقول مقبول ضمن إطار الحكم الشرعي حتى يكون ناجي. الإنسان على ساعة نفسه صعد ما نزل، نزل ما صعد، قاعد نشوف بعيوننا شاب توفى، طفل توفى، صاحي توفى، مريض توفى، على ساعة الإنسان يروح. إذا ما يصفي وضعه ايش وقت بعد يعني، ايش وقت؟